أهلا بكم، يا رب تكونوا بخير. معاكم أمير أسعد من قناة ديكور ورسم. النهاردة زي ما حضراتكم شايفين الديكور اللي معانا خلفية بديل خشب لشاشة معمولة جبسن بورد. لو عند حضرتك حاجة بارزة زي كده جبسن بورد ممكن تعمل الفكرة دي، هتطلع شكلها جميل جدا. أول حاجة بنبدأ ناخد مقاس أول قطعة وبنبدأ نقطع بديل الخشب. بديل الخشب ده 20 سنتي. هعرفك سعر بديل الخشب وسعر كل التفاصيل في الحائط وتكلفة الحائط الإجمالي. أول حاجة ببدأ آخد المقاس المطلوب على الحائط وببدأ بالصاروخ أفصل الجزء اللي أنا مش محتاجه، وأبدأ أراجع على المقاس وأعمل الخلع بتاع الكاميرا. طبعا المقاسات دي لازم تتعمل بطريقة دقيقة جدا، وما ينفعش يبقى فيها يعني زيادة أو ناقص، فأنت تاخد مقاساتك بالظبط لأن الموضوع ده مهم، والشكل العام في الآخر بيطلع مظبوط جدا لو أنت ركزت في الموضوع ده. تبدأ تاخد بالعرض الجزء اللي أنت عملته بالقطر، تبدأ تعمل الخلع، وبعد كده بتبدأ تجيب السيليكون العظم التركي. وأفضل أنواع السيليكون الموجودة اللي أنت ممكن تشتغل بيها سيليكون عظم تركي، سواء لبديل الرخام أو بديل الخشب. الأنبوبة في رينج 100 جنيه. الحائط دوت احنا استخدمنا 6 أنابيب سيليكون عظم تركي. وببدأ أثبت أول قطعة عندي. طبعا انت بتبدأ من الجزء اللي على الشمال لأن هو ده اللي في الوش ولازم يبقى مظبوط اللي جنب الباب، وبعد كده بتنهي في الآخر عند الستارة. مش بتفرق معاك بتنهي بأنهي قطعة أو ينهي، عشان لو الحائط فيه عوجة ولا حاجة تيجي في الآخر، لكن المهم تبدأ صح ومظبوط وفي الآخر ينهي معاك زي ما ينهي. المهم اللي انت الشكل في البداية يبقى شكله كويس، ولو في عوجة في الحائط أو في حاجة بتخليها في الآخر خالص مش باينة. بعد كده ببدأ أخد اللقطة بتاعت علبة الكهرباء وأفصلها بالصاروخ بالعرض وبالقطر من الآخر. يعني يا ريت ما تعملهاش بالصاروخ من الجزء دوت، لأن ممكن يأثر على بديل الخشب، لأن بديل الخشب مش قوي قوي اللي انت ممكن تتعامل معاه بالصاروخ في العرضات دي. بعد كده ببدأ أثبت الجزء التاني وبعمل الخلع بتاع الجزء المكتبة اللي تحت. طبعا احنا عملنا الخلفية بديل الخشب، لكن ما عملناش البروز بديل الرخام عشان الموضوع ما يبقاش اوفر. ولو انت عملت البروز بديل الرخام في الجزء اللي في الوش، هتعمل في الجزء اللي بالعرض اللي تحت والموضوع هيبقى كتير. لكن انت بتشتغل الخلفية، والحائط اللي احنا شغالين فيه ده كان فيه عيب اللي هو عالي واطي جدا، فطبعا في النقاشة مش تقدر تداري الكلام ده كله، لكن بديل الخشب بيداري العيوب اللي زي كده وهتشوفها في الفيديو. ببدأ أعمل الخلع بتاع المكتبة البارزة وببدأ أثبت. طبعا الحائط ده واخد مننا 12 بديل الخشب 20 سنتي. ببدأ يعني اخد القطعة اللي فوق زي ما حضراتكم شايفين كده على الشمال، من فوق في الحائط في عالي وواطي باينة جدا، تبدأ توضح اهي. طبعا بديل خشب بيداري كل ده وبيدخل في بعضه زي ما حضراتكم شايفين، ومش بيبان اي فواصل فيه، وبيداري يعني الحائط باين قدام حضراتكم كده اكتر. طبعا النقاشة مش بتعالج الكلام ده كله، لكن لو بديل الخشب بيعالج أي مطبات وأي عيب في الحائط ومش بيبان خالص. ببدأ آخد قطعة قطعة أثبتها بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها. طبعا مهم التقطعات تيجي مظبوطة، مش عشان فوق المكتبة مثلا تقطعها سنتي ناقص أو كده، لا انت بتاخد كل قطعة برضك مظبوطة بالظبط، لأن الموضوع ده بيفرق في الشكل جدا والفينش بتاع الشغل. فأنت بتاخد المقاسات بالظبط، مش عشان حاجة متدارية مثلا ممكن أنت تروح منقصها شوية عشان تشتغل وتخلص. لا، يعني الشغل ده محتاج إتقان جدا. زي ما حضرتك شايف كل تقفيلة بتبقى بالظبط. يعني ما تبصش اللي أنا مثلا بجيب القطعة، لا أنا ممكن القطعة تاخد نص ساعة عقبال ما أظبطها
أو أعمل فيها خلع، بس أهم حاجة الشكل العام يطلع مظبوط، والمقاسات والفينش بتاع الحائط يطلع شكله ممتاز، لأن هو الشغل الفني بيبقى كده، محتاج إتقان ومحتاج حد يعني فني يعمله وبطريقة مظبوطة. هو الموضوع كله عايز وقت، الموضوع قصة وقت، وانت ادي الحاجة حقها عشان تطلع معاك مظبوطة. بعد كده تبدأ تقفل الجزء اللي تحت، وبرضك القطعة بتبقى على القد بالظبط. أي مكان زي كده، بحيث لو انت حتى بصيت من تحت المكتبة أو بتلاقي التقفيلات مظبوطة بالظبط، والشكل العام بتاعها شكله ظريف يعني زي ما حضرتك شايف كده. تبدأ طبعا لو في فضلات عندك أو زيادات بتبدأ تشتغل بيها، أي بواقع عندك بتبدأ تشتغل بيها تلم الحاجات دي. طبعا الحائط كان فيه مش متظبط مقاساته، فجه هنا كان فيه حوالي 2 سنتي ناقصين زي ما حضرتك شايف، جبت لهم قطعة مربعة وثبتها ومش باينة وشكلها برضك كويس جدا. بعد كده بنيجي للجزء الصغير ده طبعا ما تسيبوش لو انت عندك الشكل ده، بتقفله وما تعملوش بديل خشب بالعرض. يعني في ناس ممكن تستسهل وتروح حاطة لوح بديل خشب بالعرض، طبعا ده مش هيبقى أفضل حاجة. طول ما انت بدأت الحائط طولي بتنهيه طولي بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. طبعا في الآخر هتشوف يعني الحائط وهو بعد ما ركب الشاشة، وهتشوف فرق الشكل هيكون ممتاز جدا. ببدأ أقفل القطع الصغيرة اللي عندي بالطريقة اللي حضرتك شايفها، كل قطعة مقطوعة بالظبط على قد المكان، مفيش حاجة زيادة زي ما حضراتكم شايفين كده. وهجيب لك في الآخر صورة يعني هما بعتونها لي بعد ما ركبوا الشاشة، المكان شكله تحفة جدا. الحائط دوت اتكلف 560 خامات، 600 جنيه سيليكون، 6 سيليكون عظم، و12 لوح بديل الخشب زي ما حضرتك شايف كده. اللوح ب380 في الرينج ده يعني أو أكتر شوية. ال12 ب4 560 و600 سيليكون عظم، يبقى إجمالي الخامات بتاعة الحائط ده 560. هسيب لك صورة بعد تركيب الشاشة هتعجبك جدا. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، موضوع اللايك ده مش هياخد منك وقت بس هيفرق معانا جدا في انتشار المحتوى. أتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو انت مش مشترك معانا في القناة اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. أشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم إن شاء الله.